يا صباح الفل، يا رب تبقوا بخير وفي سعادة وفي صحة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الشقق، بما إن أنا حيران وعمال بدور على شقة فهشغلكم معايا بقى شوية. موضوع الشقق في كندا مختلف خالص في التدوير عن مصر، أصعب بالنسبة لي يعني، لأني مش متعود إن أنا أعزل كل شوية، وهنا متعودين إن هم يعزلوا كل شوية ومتحددين بميعاد معين. يعني اغلب العقود بتخلص في 29/6 او 30/6. الناس كلها بتعزل في يوم 1/7، تلاقي كل الناس بتعزل، فالواحد لازم يلاقي شقة قبل الميعاد ده. كان حد منكم كان قال لي ان احنا عايزين نعرف الفرق بين الشقق في مصر والشقق هنا، فهنتكلم النهاردة على الفرق ده. تعالوا نشوف الاول التسميات. فاكرين في الفيديو بتاع الايجارات كنا قلنا ان هم هنا بيسموا الشقق بالمطارح، يعني يقول لك الشقة دي 1.5 2.5 3.5 4.5. معناها ايه الكلام ده؟ 1.5 يعني أوضة استوديو من غير أوض خالص، مقفولة. 2.5 بقى صالون ومطبخ وحمام، فالصالون ده أوضة، المطبخ ده أوضة، والحمام ده النص. 3.5 معنى كده ان هي شقة أوضة صالون وأوضة ومطبخ وحمام. انا مثلا لما باجي ادور على شقة اوضتين او شقة 3 فبدور على 4.5 او 5.5. طيب تعالوا نمسك كده كل حتة في الشقة ونتكلم على الاختلافات اللي فيها. اول اختلاف بالنسبة للحمام، طبعا الحمام مفيهوش شطاف، فانت هنا بتشتري الشطاف تركبه، فده اول اختلاف. تاني اختلاف، في حاجة مهمة قوي عندنا في المطابخ والحمامات، اللي هي الجريلا، اللي هي لما بتمسح الحمام بتصفي المية، دي مش موجودة هنا، بيمسحوا على الناشف كله. كمان البيوت اغلبها خشب مش اسمنت، يعني كل البيوت اللي انتوا شايفينها دي هنا، كل البيوت دي كده كلها دي خشب. ممكن العمارة الكبيرة اللي هناك دي اسمنت مثلا، ادام عليت عن 3 ادوار بقت اسمنت، لكن الغالبية كلها خشب. طب ده معناه ايه بقى؟ خشب ده معناه ان انت سمع صوت جارك وجارك سمعك، مهما كان العزل هيوصل صوت معين، ما بيبقاش بقى مناسب لما يبقى فيه اطفال، دوشة تتنقل وكده. لو في حاجات طبعا خاصة عند جارك انت بتسمعها، يعني حاجات ما بتبقاش عايز تسمعها بس بتوصل لك، فعلشان كده العمارات الاسمنت يعني انسب بصراحة. السجناب ده، تعالى ما تخافش. طبعا اسعار الشقق عندنا بتتحدد بالقبلي والبحري، يعني يقول لك الشقة البحري دي شقة اغلى، واجهة بحري جميلة. لكن هنا العكس، لما تبقى قبلي معنى كده ان فيها شمس، معنى كده ان فيها دفا، فهي اغلى. البحري ارخص. حاجة كمان وهي السخان، جهاز السخان ده مش موجود هنا. انت ما بتشتريش سخان، ما بتسخنش المية، دايما المية السخنة موجودة. ليه؟ لان هي عاملة زي يعني مية سخنة مركزية كده. ده طبعا مش موجود في الدول العربية، مش موجود في الشرق الاوسط لان هو مش مهم، لكن هنا مهم جدا، لازم يبقى فيه مية سخنة على مدار الساعة، يا اما تبقى مشملة في الايجار يا اما انت بتدفعها. كمان التدفئة هنا مش عاملة زي التكييف في الدول العربية، ما هياش حاجة زيادة، انما هي حاجة لازم برضه، يا اما تكون مشملة داخل الايجار او بره الايجار. موضوع بقى مهم تاني هو الباركينج يا اما يبقى داخلي او خارجي، لازم يبقى فيه باركينج. ليه؟ لان ما ينفعش حد يركن كده عربيته في اغلب المناطق، يعني كده في الشارع بيبقى ليه مواعيد، تركن في الحتة دي من الساعة كذا للساعة كذا في اليوم ده، لكن لو في مواعيد مختلفة او في يوم مختلف العربية خلاص تاخد مخالفة. فما ينفعش احيانا ان انت تسيب عربيتك لفترة طويلة وتمشي، هتاخد مخالفة. فعلشان كده بنأجر يا اما باركينج يا اما جراج، او احيانا بيبقى في بعض الاماكن ممكن ان انت تركن فيها العربية عادي، بس دي قليلة للأسف. طيب احنا اتكلمنا كده عن حاجات كتير، نتكلم عن ايه كمان؟ بالنسبة للأرضيات هنا الغالبية بتبقى باركيه، وأنواع بقى مختلفة من الباركيه على حسب الكواليتي بتاعتها، على حسب الإيجار. دي طبعا انت لما بتأجر من واحد بيبقى مختلف شوية عن لما بتأجر من شركة، لأن الشركة بتبقى متكفلة بكل حاجة، بكل الإصلاحات، كل حاجة تحصل في الشقة. بمعنى تاني انت ما بتجيبش كهربائي، ما بتجيبش سباك، ما بتجيبش اي حاجة، ما بتجيبش اي صنايعي للبيت، هما اللي بيبقوا متكفلين بحاجة زي كده. ايه بقى المزايا التانية اللي موجودة في العمارات؟
الحقيقة مش بس العزل بتاع الصوت، انما كمان بيبقى فيه خدمات تانية. احيانا بيبقى فيه بسين، حمام سباحة بيبقى موجود تحت، احيانا بيبقى فيه جيم بيبقى موجود في الدور اللي فوق، فبيبقى حاجة لذيذة جدا. واحيانا البسين بيبقى فوق كمان. بس كل دي بقى كماليات، انما الحاجة الجميلة فعلا هي ان يبقى فيه جراج متغطي ومتدفي. يعني ايه جراج متغطي ومتدفي؟ هنا طبعا التلج بيبقى فظيع في الشتاء، ففكرة ان انت تركن العربية في جراج خارجي في باركينج. خلينا نتفق على مسميات. باركينج يعني مش متغطي، حتة بس تركن فيها، لكن جراج يعني حتة بقى متغطية، فهتحميها من التلج، هتحمي العربية من التلج. فما فيش بقى القلق بتاع تنظيف العربية. الجراجات اللي موجودة في اغلب العمارات بتبقى متدفية كمان، مش هتعاني وانت بتسخن العربية والكلام اللي بيحصل لاغلب الناس. بالنسبة لي الحاجات دي كلها ممكن ان انا اتعامل معاها، لكن في حاجة فعلا رخمة، وهي عدم وجود غسالة ونشافة. اغلب الشقق اللي موجودة في العمارات بيبقى لازم الغسالات كلها والنشافات يا اما موجودة في مكان في كل دور، يا اما موجودة في الطابق السفلي خالص في العمارة. معنى كده ان انت كل ما تحب تغسل حاجة تروح لامم الغسيل كله ونازل بيه وقاعد بقى مستني. او فكرة ان هو كمان ما يبقاش مجاني، يعني انت على كل غسلة بتدفع في الغسيل وبتدفع في التنشيف. هنا كمان في قانون بيتنفذ بالنسبة لرفع الإيجارات، يعني ما ينفعش حد يرفع الإيجار عليك من غير موافقتك، لا، اللي بيتحكم في رفع الإيجار وفي نسبة الإيجارات اللي بتترفع هي الدولة. فالدولة بتقول له والله ممكن ان انت ترفع الإيجار بنسبة كذا في المية. لكن احيانا بعض الملاك ممكن يبقوا عايزين يرفعوا الإيجار علشان حاجة معينة، هيعملوا تجديدات او مجرد عايز يرفع الايجار وخلاص، فيروح باعت لك حاجه، والحاجه دي انت لازم ان انت توافق عليها علشان يقدر ان هو يرفع الايجار. بعت لك جواب وانت لازم تبعت جواب تاني مسجل. الفكره كلها ان انت في الجواب ده ممكن تقول ان انت رافض لرفع الايجار. هو يا اما يوصل الموضوع للمحكمه او لا. لو وصل الموضوع للمحكمه والكلام ده كله بشكل محترم، خلي بالكوا، بشكل شيك، هو طبعا مش هيبقى بيحبك قوي، لكن كل ده بشكل محترم جدا. يعني قدام المحكمة لازم يقول أسبابه، هو عايز يرفع الإيجار ليه، عشان في 1 و2 و3. لو ما عندوش أسباب قوية إن هو يرفع عشانها الإيجار، المحكمة مش هتخليه يرفع الإيجار عليك. وطبعا لأن العمارات أو المباني أو البيوت خشب زي ما قلنا، ففكرة الاهتمام بموضوع الحريق، الحماية من الحريق، أجهزة الحريق، دي حاجة مهمة جدا. وعلشان بقى في الأجهزة دي، فهتلاقي إن الغالبية العظمى من الناس بيبقوا كاتبين إن ممنوع التدخين جوه المبنى، يعني أنت ما ينفعش تدخن جوه شقتك. بس في ناس يعني بيعملوا حيل عشان يقدروا إن هم يدخنوا، يا إما يبعدوا عن الأجهزة، يا إما يغطوها، يا إما يفكوها، بس ده خطر قوي. في هنا حاجة واضحة جدا كمان، الشقق لما تبقى قريبة من المترو بتبقى غالية، لكن ما بتبقاش نظيفة قوي، الكواليتي بتاعتها بتبقى قليلة. لما تبقى بعيد عن المترو بيحاولوا ان هم يعلوا الكواليتي بتاعتها، يخلوها رينوفيتد، يعني يجددوها علشان يقدروا ان هم يجذبوا ليها ناس، علشان يقدروا يحافظوا على سعرها، لكن بتبقى طبعا بعيدة عن المترو. لكن عموما مفيش حتة ما فيهاش مواصلات، مفيش حتة ما فيهاش باص بيوصل لها. لكن هي الفكرة كلها في الشتاء، الباص في الشتاء اصعب بكتير من المترو. انت في المترو بتبقى راكب ايا كان الطريق ما انتش حاسس بيحصل ايه فوق، لكن في الباص بقى في عاصفة، تلاقي الاتوبيس حود، اتزحلق، اي حاجة. كمان في ناس بيبقى عندها في البيت في بدروم، فتروح مجدداه كويس قوي برضو علشان تقدر ان هي تأجره. البدروم من الحتت اللي بتتأجر هنا، في ناس بيأجروا البدروم ويسكنوا فيها كتير، يعني اللي هو الدور اللي تحت الارض. لكن الفكرة اللي بتحكم في السعر كمان هي وجود الأجهزة. بالنسبة لي أنا مشكلتي بقى إن أنا كل لما ألاقي حاجة كويسة يطلع لي مشكلة، يعني ألاقي شقة نظيفة وكويسة قوي وبعدين تطلع بدروم، ألاقي تمام في دور كويس ألاقي المنطقة ما هياش يعني فاميلي فريندلي، يعني ما هياش مناسبة قوي للأطفال، فيها بارات كتير أو فيها كلاب بيحصل فيها مشاكل. يعني ألاقي بقى حاجة كويسة خالص تطلع بعيدة تماما عن المترو. بس كل ده لأن أنا برضه بدور فرنج فلوس معين، لكن لو انت معاك مبلغ كبير ممكن ان انت تأجر في اي حتة، يعني مش هيهمك. من الاختلافات برضو موضوع صندوق البريد، انت ممكن في مصر ما تستخدمش اساسا صندوق بريدك يعني، وممكن ما يبقاش
مقفول باي حاجه عادي يعني مفيش مشكله. هنا لا، صندوق البريد ده حاجه اساسيه. الاعتماد هنا على البريد حاجه فظيعه جدا، ما يعرفهاش الا حد فعلا عايش هنا. بالنسبه للكهرباء، فالكهرباء طبعا 110 مش 220، مش ظريفه بالنسبه للي جاي جديد، بس بعد كده خلاص بتتعود يعني مفيش مشكله. كل الحاجات اللي انت بتجيبها 110. بالنسبه للميه، هل ممكن احنا نشرب الميه؟ الميه تعتبر امان في مناطق، او في اغلب المناطق خلينا نقول، لكن في مناطق ما ينفعش ان انت تشرب منها الميه، تلاقي الميه نازله مش لطيفه يعني، فبتبقى بس ميه غسيل يعني، لكن ما هياش ميه شرب. كمان لازم تستأذن صاحب البيت اذا كان عندك حيوان اليف عايز تجيبه، سواء كان كلب او قطه او حتى حوض سمك. لازم تعرف ايه الشروط بتاعه الحاجه دي، علشان انت لو خالفتها ممكن انت تدفع غرامه كبيره. ده كان كل حاجه النهارده، يا رب يبقى مفيد بالنسبه لكم. متنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وسبسكرايب بقى يا جماعه. هنكمل 100,000 خلاص. مبروك علينا وعليكم. سلام عليكم.